السلام عليكم عشاق كرة القدم. في هذا الفيديو ما غاديش ندويو على تحليل مباراة او ملخص مباراة. في هذا الفيديو غادي نهضروا على اهم احداث جوائز الاتحاد الافريقي لكرة القدم 2025، الحفل اللي تنظم في الرباط في المغرب وتنقل على قنوات رياضية وعبر الانترنت. نجوم الكرة الافريقية تنافسوا على شكون غادي يرفع جائزة افضل لاعب. نشوفوا شكون اللي ربح. ابرز المرشحين في افضل لاعب افريقي. المنافسة كانت شديدة بزاف. محمد صلاح من مصر، واشرف حكيمي من المغرب، وفيكتور اوسيمين من نيجيريا. ثلاثه ديال اللاعبين كيعكسوا نوع المواهب الافريقيه من مهاجم الى مدافع. فوز اشرف حكيمي بجائزه افضل لاعب في افريقيا 2025. اشرف حكيمي اهم الحوايج في الربح ديالو. اشرف حكيمي اول مدافع غادي يربح جائزه افضل لاعب في افريقيا منذ 52 عام، واول مغربي كيربحها من عام 1980 من بعد حجي. اثر كبير مع نادي باريس سان جيرمان هذا الموسم. الجوائز الاخرى ماشي حكيمي بوحدو اللي تألق. افضل لاعبة افريقية غزلان الشباك من المغرب، وافضل حارس مرمى ياسين بونو، وافضل مدرب بواسطة من الرأس الاخضر بعد ما وصل مع المنتخب ديالو لاول مرة للمونديال. دلالة الحدث. حفل جوائز الكاف 2025 ماشي غير تكريم، هو رسالة واضحة. المغرب ولا قوي بزاف في القارة الافريقية. الدفاع ولا مهم بحال الهجوم. حتى الدول الصغيرة بحال الرأس الاخضر بداو كيواصلوا المستقبل ديال الكرة الافريقية. زاهي من هنا لقدام ان شاء الله. تاريخ الجوائز. جوائز الكاف عندها تاريخ، بدات في السبعينات باش تكافئ احسن النجوم في افريقيا. الفوز هنا ماشي غير تكريم شخصي، وهو دلالي على التفوق القاري ورفع اسم افريقيا عالميا. التحليل الفني. علاش حكيمي توج بافضل لاعب في افريقيا؟ حكيمي يقدر يهاجم من الدفاع للهجوم بسرعه، متميز في التمرير والتسجيل، ساهم بزاف مع باريس سان جيرمان بالعلاقات. حكيمي مثل للاعب كامل دفاعيا وهجوميا، وعنده تاثير بزاف فريق باريس سان جيرمان اللي شاهدناه بلا كيسجل بزاف ديال الاهداف مع فرقته. المنافسه بين اللاعبين. المنافسه كانت قويه بين حكيمي وصلاح اوسيمين. صلاح هداف متالق عالميا، واوسيميني هو هجوميه كبيره. حكيمي تفوق دفاعي وهجومي معا. في الاخير الاداء الشامل هو اللي فرق بين الدفاع والهجوم. لاعب بحال اشرف حكيمي اللي كيعاونك في الدفاع وكيعاونك في الهجوم. المغاربه كاملين فرحانين بالفوز ديال حكيمي وبونو والشباك، والاعلام المغربي اعتبر الحدث تتويج للكره المغربيه افريقيا، لان التتويج ما جاش بسهوله، جاب الخدمه والعزيمه والاراده. دور المدربين. ماشي غير اللاعبين اللي مهمين، المدربين حتى هما عندهم الدور ديالهم. بوباستا قاد منتخب الراس الاخضر لاول مره في المونديال وربح جائزه افضل مدرب. هادشي كيوري ان القياده الفنيه كتغير الموازين في افريقيا. هيمنه المغرب سيطر على الجوائز. افضل لاعب حكيمي، وافضل لاعبه الشباك، وافضل حارس ياسين بونو. ونزيدوا عليها معمه اللي توج باحسن لاعب فئه الشباب. ونزيدوا عليها افضل فريق في العالم لفئه 20 سنه اللي توج بها المنتخب المغربي، وافضل لاعب اللي توج به معمه. وهذا الشيء كيبين النجاح الكبير ديال الكره المغربيه واستراتيجيه التطور. احصائيات مدهشه. احصائيات كاف 2025. حكيمي سجل اهداف مهمه، وصلاح حافظ على معدل تسجيل ممتاز. تاثير الجوائز على الشباب. جوائز الكاف كتلهم الشباب، كيشوفوا حكيمي والشباك وبونو وكيحاولوا يكونوا بحالهم. والكره الافريقيه غادي تتطور بالمواهب الجداد، وكل جيل باغي يولي نجم عالمي. مستقبل الكره الافريقيه. شنو بعد الجوائز؟ اللاعبين جداد غادي يسطعوا، ومدربين مبتكرين غادي يكونوا في الواجهه، وافريقيا غادي تبين انها قادره تنافس عالميا. الكره الافريقيه داخل العصر الجديد. الخلاصه. جوائز الكاف 2025 كانت اكثر من مجرد حدث، كانت اعلان على القوه المغربيه، تنوع المواهب الافريقيه، والمستقبل الواعد لكره القدم في القاره. كل جائزه كتبين رساله. افريقيا جايه بقوه. هنا غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساش تخلي لخوك واحد ابوني وفعل الجرس باش يوصلك اي فيديو جديد. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. تشاو.